من الدور يا دهر شلون لك دوره، افترت بينا الدنيا يا دهري شلون لك دوره، من الدور وترمي سهم المقدم، من الدور اريد ابكي على الشاله وعلى الشاله، اريد ابكي على الشاله، من الدور وظل الدار وحشة وخليه يا ابو. آخ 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 أنا وريد نطريش ضاق الخلق ونريد نطريش، آخ أنا نحمل ونفرش لعزازنا نحمل ونفرش، ونهيوم ونوم ونوم يا دار الشهيد بتعب، وأنا تعبوا عليك يا دار الشهيد بتعب، ونهم وقبل ونجارهم ينسمع، ونهم اريد اطرق دروب النجاف، ونايم على الظلات منازلهم خليه يا ابويا. اخ البت يجون البت يجوني اعزاز القلب البت يجوني، بويا جنهم نسوني راحوا هلي وجنهم نسوني. آخ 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 ما لا تعتب لا تلوم روح يا ابوي، بويا الجانوا على صورنا ينامون بتراب غطينا العيون، ولي بويا ارد اروح للخوان هذا خال راضي وخال قيس، ارد اروح لهم ها بدربها، ما حد يمله ما حد يمله عزيز الاخو ما حد يمله، هاي لو قابلت العمر كله ما تشبع بالذله، ما خلاف الاخو تشبع بالذله. آخ آخ أنا لابن أمي وجيت تعنيت، لابن أمي وجيت ونايم على الرملة لقيت، أنا وعاتبيت قعدت يمه وعاتبيته يعوف بيته مثلك شلون يعوف بيته. آخ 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 من تريد خوانك يجونك على ضيم الدنيا يعاونونك، من تريد خوانك يجونك على ضيم الدنيا يعاونونك، من يا ناس على لقمة الزاد يجاسمونك بويا يا ابو. آخ آخ البيات بحق ام مريم. ها شبعت ضيم من الدنيا، شبعت لوعة من الدنيا، ما شافت راحة والله. احكي لي على وضعك بين القبور، شنو بعد المرض لو صرت زينة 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 يا ماما. اخويا اخويا اخ، تريد الحزين اللي فلش البيوت، بعد شبابك وامك تموت يا ابويا. اخ اخ اخ، اذا شفت زلمة مكسور وبعين السما ظلمه، هذا وداعة العباس ميت على فراق امه. آي انا كاتلتني كاتلتني الفرقة طويلة وكاتلتني. بويا كاتلتني كاتلتني الفرقة طويلة وكاتلتني. آخ أنا على وني أون والمقبرة تون على وني. بعدها ويا أحبابنا يا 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 أنا قبورة حنا قبورة حنا كلش علي، أنا قبورة حنا، أنا بردانة هالسهل المحنة، ما مش عزيز يسولف لنا. الما يزعلون الما يزعلون، ناموا بالتراب الما يزعلون. اعمل يا العيون راحوا ألي، واعمل يا العيون. انا ما قريت على جبار والله، ما قريت على جبارها، وهذا الشاب اللي فقدناها. اي والله هذا ابن قيس هذا. ولي ردناك تظل بينايتنا جبار، ردناك انا والريد ننخاك، تعوف المقبرة من الريد ننخاك. شو يوصيكم بالله، شو يوصيكم؟ اوصيك من فدوى الخيالك، خلي جهالي وجهالك. يا ابويا يا ابويا يا كل المصائب تونا الا مصيبة الحسين سيدي ومولاي. هذه دموعنا باسم الحسين. ها الموتانا جميعا، ها رحمه وعلى مغفر لقبورهم ان شاء الله. هذا الابيات زينب، زينب هذه ايام استشهاد زينب، ها الغريبة، ها وهي عايشه غريبة. ها شو تقول؟ قالت شي مال اخوان وسبيه يسدون صحن المغربية، المغربية انا الصحن وحشة علي يا ابوي. شو تريد زينب؟ اسمع، انا ذيك الليالي شيعود ذيك الليالي، شو يرجعها بعد الدنيا؟ مو ايش يقولون؟ نصد لايامنا واتذكر العشرة قضيناها على الحلوة وعلى المرة. ذيك الليالي ذيك الليالي شيعود ذيك الليالي، آخ آخ يحدون اخوان كانوا والجرح. اخواني اخواني كانوا الجرح يحدون جفان كانوا بقلبي. يحدون الحرمة تنول اخوتها، يحدون انوليت انا واخوت بعيد لي يا ابوي. يا الله.